اريد من عندك اتصال هاتفي، يما على امك يما على ابوك، تقول ما شفت بنيه حلوة بالسوق وعجبتني، واليوم اريد اخطبها، ما بيها اي مجال، اتفقت وياها. الو، ها يمه، ها شلونك يمه؟ يمه، انت مو تريدين تزوجيني لو لا؟ شنو؟ انت مو تريدين تزوجيني؟ اي. لو لا؟ لقيت مرة بنت حلال بالسوق تخبل ومتعاينه ومعلمه. ما تاكل خرا؟ ليش؟ فشت من عندي. اريد شنو تروح حتى اروح؟ ها. حلمان انت يمه؟ لا، ما حلمان، بس انا لقيتها، ما ارجع للبيت انا. حبيبي، عود من ترجع سولف. من ارجع اسولف؟ ليش مو هسه؟ اي، من ترجع. ها. والله ابد ما ارجع للبيت اذا ما اخذها. حباب، روحي. ليش؟ هي الامهات. سدد التليفون الحجي، سدد. ها، never. طيب، السؤال الاخير، اريد من عندك اتصال هاتفي، يما على امك يما على ابوك، تقول ما شفت بنيه حلوة بالسوق هسه وعجبتني واتفقت وياها، لازم اخطبها، ما بيها اي مجال. الو. الله يساعدك. هلا بيك. شلونك؟ الحمد لله. اقول لك، انا اليوم شفت وحده بالسوق. ها؟ شفت وحده بالسوق اليوم. ايه. اي، عجبتني، اتفقت وياها على زواج. فتخطب لي اياها اليوم. ايه، اذا تتحب بين يوم 5 يوم هي تجي المرة الجاية تاخذ. ايش قد؟ ما له دخل، تخطب لي اياها. ها؟ اليوم تخطب لي اياها، هسه ارجع للبيت تخطب لي اياها، اغلست لها اليوم. لا، روح قبلك ذاك الله. ليش غيرت امي؟ لما ها، من هسه تبريت مني. هذا قاعد يحكي عليك بطران. ليش بطران؟ اليوم عجبتنا، شفتها بالسوق. هل من عندك اتصال هاتفي، يا اما على ابوك يا اما على امك. الو. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا علاو. شلونك عمي؟ هلا عمي. شلون صحتك؟ الله. اقول لك، اريد اقول لك شغله بعد، انا ما اقدر اضم عنها هلي. شنو يا عمي؟ قول. اني متزوج بالسر وهسه متورط. شلون عمي؟ متزوج بالسر وهسه متورط. هاي انت عمي؟ يعني انت حتى ابوك وامك ما هم راحوا لمكة، انت ايش تسوي من وراهم؟ ما اقدر بعد، صارت هاي السالفة واريد لها حل، اريدك انت تعالجني. ايش ورطك؟ بس كده ايش ورطك انت؟ بعد صارت هاي واريدك انت تساعدني، ورطة وتورطت. منين عمي ذولا منين؟ بعدين اسولف لك التفاصيل، بس هسه ما ابيك ساعدني انت لا. الله طيح حظك عمي، هاي السوالف، الله طيح حظك.